الحادثة الثانية اللي احنا بنعتبرها فيزيكال ايفيدنس او أدلة مادية على موضوع ان هناك حضارة على كوكب اخر غير الارض، هي الحادثة بتاعت نيو مكسيكو. نيو مكسيكو، ضابط مرور على ما اذكر كان اسمه لوني زامورا، بلغ رئيسه، وكان رئيسه اسمه جيفز، قال له انا شايف عربية مقلوبة على الهاي واي 85 ويبدو انها بتحترق لان في نار تحتها. فرئيسه قال له اجري بسرعة وروح وانا وراك. وفعلا راح. لوني زامورا لقاها ولا عربية محروقة ولا حاجة، ده طبق طائر على ارتفاع 2 متر من الارض، كله شبابيك، وبص في الشبابيك لقى مخلوقات غريبة، انزعج انزعاج شديد جدا. آرثر كلارك في كتابه ميستيريوس وورلد أو عالم غريب جايب التفاصيل بتاع الحادثة دي، ازاي انه جري ووقع والنضارة اتكسرت والكلام ايه ده كله، ده ما يهمنيش، انما اللي يهمني ان الرئيس وصل، فابتدى يتصل بالقوات الجوية في ثانية. يظهر اللي موجودين في طبق الطائر ده بيسجلوا كل حاجة،